ناس كتير جدا بعتت لي على الصفحه ان بلبن فتح في شبرا الخيمه، فروحت جاري بقى في شبرا الخيمه لقيته فاتح في مستروت، وبسم الله ما شاء الله كان زحمه جدا. فروحنا عند بلبن ولقيته بقى مكتوب بلبن اسكندريه، ايوه بلبن اسكندريه. فروحنا عند بلبن اسكندريه عشان نشوف الاكل عنده، بيقولوا الحلو بيقول ولا ندفع ونجري على طول. ومبدئيا ده المنيو كده، لو هتاخدوه سكرين شوت عشان تعرفوا انت هتطلبوا ايه من هناك. فانا جبت من عنده حاجتين ثلاثه كده عشان هو طلع بلبن اسكندريه مش بلبن بس. فجبت القشطوطه كراميل، وده اول حاجه ابداها معاكم، وسعرها 40 جنيه. عجبتني القشطوطه الكراميل، وكان صوص الكراميل حلو جدا، فهي جميله جدا وتعدي وسعرها حلو جدا، بس كانت محتاجه تزيد سنه وهي مش عاليه، الكيكه مش عاليه هبطانه سنه، فانا حاسس ان هي قليله على سعرها، بس كطعم ممتاز جدا. وخش بقى على القشطوطه كده ساده وادوقها ساده كده عشان اشوفها بقى غنيه ولا لا. بصراحه ما عجبتنيش ساده، طعم الكريمه مش احسن حاجه، فقلت بقى احط بالمكسرات. وسعر القشطوطه بالمكسرات ديت بسعر 55 جنيه. اكتر حاجه بقى ما عجبتنيش في المكسرات ان طعم الكريمه باينه قوي وانت بتاكل كده، فهي طعم الكريمه مش غنيه، لكن سقسقه اللبن باينه. وزي ما قلت لكم ان الكيكه هبطانه شويه كده مش عاليه، ويعتبر حجمها قليل، فب 55 جنيه بالمكسرات لا انا حاسس ان هي عاليه شويه. واكتر حاجه بقى ما عجبتنيش فيها ان هي مليانه زبيب، وانا برضو في الطعم حسيت ان الزبيب مش ماشي اصلا مع ميكس القشطوطه ده، لا ما حبيتهاش خالص، خصوصا ان المكسرات يعتبر مش احسن حاجه. لكن قشطوطه بالكراميل جميله جدا وسعرها حلو جدا ب 40 جنيه. وقلت بقى اطلب من عندهم الرز ساده عشان اقدر اشوف الرز عندهم بيقول ولا لا. وطبعا الرز بيبان من ان هو الساده، طبعا التوبنج اللي عليه هيعليه، لو الرز حلو هيعليه اكتر ويحليه اكتر. فكان الرز عندهم بصراحه مش احسن حاجه، هو كان مستوي حلو والقوام بتاعه حلو، بس كطعم غناوه اللبن لا ما حسيتهاش. دي كانت تجربتنا من بلبن، بس اسكندريه مش بلبن بس، ده بلبن اسكندريه، والتجربه هنا لحد ما شغاله